ولا تحاول. صابر الربيعي أميرة الطرب العربي طول حياتي طول سهرية واحنا نحكيو على المهرجانات، نحكيو على الجديد، على العروض. هذه جوهرة حتى الماضي ساعة نجد لكم تحية الناس الكل. مباشرة باش نمشيو الجو لي زانترفيو، باش نحكيو على الكوميدي ميوزيكال لا بتيت سيرين. معنا سناء أيوبي هي المنتجة بالنسبة للعرض هذا، عرض للصغيرات يكون موجود نهار الاثنين في مهرجان بنزرت الدولي في الدورة 37. سنة أهلا وسهلا، مرحبا بك. أهلا وسهلا، مرحبا بيك ومرحبا بكل المستمعين. يعيشك مرحبا بيك وميرسي على الاستضافة، ونشكروك على الالتفاتة الجميلة للعروض الأطفال وتعرف أنت المهرجانات الصيفية يعني دايما تبدأ معملة على العروض الكبار والعروض الكوميرسيال يعني متاع الكبار فقط. فيعني من النادر أنك تلقى مهرجان يبرمج عرض للأطفال في الصيف. صحيح. واحنا تو باش نحكيو على عرض لابتيت سيرين، مش العام الاول لابتيت سيرين، كنا حتى تكلمنا عمناول على العرض هذا. حب هكا مباشره نمشيو للموضوع، نمشيو للعرض هذا، شنو اللي تبدل بين عمناول والسنه؟ لا بتيت سيرين ميار برشا ديجا من محبي العرض يتبعونا في كل الولايات ولا في كل العروض. يعني الصيف السنة بدينا جولتنا الصيفية في مهرجان الزهرة الصيفي نهار 18 جويلية 2019. كان عرض رائع، يعني كان كومبليت بارك الله، فرحوا صغيرات، كان من أروع العروض. إن شاء الله كما قلت انت نهار 22 جويلية 2019 في مهرجان بنزرت الدولي على الساعة 10 ليلا. ديجا عملنا سعر رمزي للتذاكر اللي هو 5 و7 دينارات، وبرشا برشا برشا كدوات للربح. يعني يوميا قاعدين نربحوا تذاكر ونربحوا زاده يعني دي جوي، دي باك دو مكياج، دي باك دو برودوي، دي شوسور. يعني حابين العرض هذا باش يكون يعني فرحه اكثر منه عرض. ديجا استدعينا برشا دي اسوسياسيون نحييهم، يعني عملوا افور باش ينجموا يوفروا ترونسبور للصغيرات ويكونوا حاضرين معنا في المهرجان. ان شاء الله يا ربي نهار 26 جويلية 2019 عن عرض بمهرجان جربة أوليس الدولي. اول مرة لابتيت سيرين باش تزور جربة، نحيي جمهور جربة الكل. يعيشك. وان شاء الله نهار 27 جويلية مهرجان قفصة الدولي، نحيي استاذ احمد العبيدي مدير المهرجان اللي اعطانا ثقته، واللي اعطانا الفرصه زاده باش نزوروا الجنوب التونسي ونفرحوا الصغيرات غاديكا. نهار 28 زاده ان شاء الله في مهرجان القرى الجبليه بسند. قالوا لي بلاصه مزيانه برشا برشا وبلاصه فيها واحات وصحراء، فنحن باش نمشيو فريق لابتيت سيرين من البحار والمحيطات الى الصحراء وجمال الصحراء والواحات. خليها تحوس لابتيت سيرين ميار، خليها تحوس. كبرت هكا ولا بتيت سيرين ولات تحوس. عملت ساقين شيء. اي ان شاء الله. ويمكن يعني عندنا مهرجان توزر الدولي وزغوان الدولي، مازلنا ما حددناش الاوقات. يمكن 3 أود زاد مهرجان راس جبل ببنزرت. فمازالوا الاقتراحات والعروض، ومشكورين مديرين المهرجانات على ثقتهم وعلى يعني تعاونهم وعلى الحاحهم الشديد لتواجد عرضنا. الله غالب يعني نعتذروا من المهرجانات لانه ساعات الاوقات تجي فرد مع بعضهم، يعني نعتذروا منهم اللي ما نجمناش نوفقوا بين العروض، ومشكورين على ثقتهم ودعمهم لنا. هذا المطلوب انه ندعموا العروض للصغيرات. في سؤال اخير، الناس اللي تحب تمشي مثلا لابتيت سيرين ميار، شنو تنجم تقول لهم في كلمه على العرض هذا؟ باهي لابتيت سيرين ميار سنة برشا مفاجآت، برشا كدوات، برشا ديجا يعني اي حاجه في الميدان نتاع المسرح، في التقنيات الجديده والنوفيل تكنولوجي كما نقولوا، يعني نوظفوها في العرض نتاعنا من عرض لاخر. يعني فرق بين عرض 2018 في مسرح البلد يعني اول عرض اللي عرض اليوم. فانت تعرف بين العروض يعني من عرض لعرض يعني يتطور، يتحسن، يولي احلى. يعني كما نقولوا نحن بالعربي يتروشك، يولي اكثر رونق. فهمت؟ فعرض ان شاء الله 22 جويلية باش يكون فيه تجديد، فيه برشا ابهار، برشا استعمال التقنيات الرقميه. انا ندعو العباد الكل باش يجيو يتفرجوا. عرضنا راهو ماهوش للاطفال فقط، راهو عرض عائلي. نحن عملنا يعني كولتور جديده اللي ما تخليش ولدك الساعه يتفرج ومن بعد تجي انت تروح بيه، والا تبدا يعني ما با تشاركوا فرحه انه يتفرج في عرض مسرحي.
لا يعني تجي العرض لا بتيت سيرين يعني هي كوميديا موسيقية الأولى في تونس. الحمد لله يا رب يعني فزنا بعدة جوائز ويعني وتكريمات. العرض هذايا مبني بالأساس على الحبكة الدرامية، يعني فما كتابة يعني مدروسة، فما بيداغوجيا للطفل، فما مساجات، فما رسائل هادفة في العرض هذا. ماهوش فقط موسيقى ورقص وإبهار، لا فيه زاد رسائل للأطفال، موجهة للأطفال والعائلة. إجاو تفرجوا نهار 22. سعر التذاكر كما قلت لك 5 و7 دينارات. التذاكر موجودة على تذكرتي بوانتين، موجودة أيضا بشباك مهرجان بنزرت الدولي، في الشباك بارك سيابي معروف في بنزرت. فما زيادة في بارك ألادان موجود، يعني أبارتيغ غدوة من 4 متاع العشية موجود، وفما أنيماسيون، فما موسيقى، وعملنا جو للأطفال زاد اليوم. كيف تلقاوها على في ماي تويز النصر للعباد اللي موجودين في تونس. دونك عملنا لهم ان بوان دو فونت قريب اللي هو في النصر، وفما في منزل بورقيبه. بويسكو البروديكتور اللي هو يوسف بوعجيجة المنتج العرض شركة مابرود اللي هو أصيل ولاية بنزرت أو أصيل منطقة منزل بورقيبة، فعمل بوان دو فونت موجودة غاديك عند وي شوب اللي هي مهبطة على الباج متاعها الادريس اكزاكت. فندعو الأطفال الكل والعائلة باش يجيو يتفرجوا، باش يعملوا برشا جو، باش نشيخوا يعني نحيو التعب متاع القراية متاع الإكزامانات وكل شيء. هاكا شوية بحر، شوية عروض، شوية تحبيس، وشوية كادوات زادة. يعطيك الصحة. ميرسي بوكو سناء أيوبي. الرونديفو يكون نهار الاثنين 22 جويلية في مهرجان بنزرت الدولي. أكيد مهدي العايدي مراسلنا في بنزرت باش يكون موجود في العرض هذا، وأكثر التفاصيل والأجواء اللي موجودة في الحصن الإسباني، واحد من أكبر المسارح في تونس. خليكم معنا باش نمشيو لموجز أخبار ال11 مع نهلة بوغنجة ونرجعوا لكم. أنا أميرة البحار، أملك كنوزا وجواهر، في كهفي ذهب حلي وأساور، كل الأنوار لا ضار لا لحن ولا أشعار، لا عزفا ولا أوتار. من غيري اسمه هيمان، ألقي نظرة على العالم من حولك، ستجدين الأمر خطير. خطير، أجل خطير. عالمنا روح واحدة وحياتنا دائما مثيرة، فهيا يا أميرة.